كل سنة وانتم طيبين. وصفة النهاردة هي بسكوت الجنزبيل، بس هنعملها بطريقة تقديم مختلفة شوية عن الشكل التقليدي اللي متعودين عليه، وهنحشيها كمان بحشوة حلوة قوي بجناش الشوكولاتة والكراميل. الوصفة دي وصفة مميزة جدا، مش بس الأعياد والكريسماس لكن طول السنة كمان تقدروا تعملوها، لأن هي سهلة قوي ومقاديرها كمان بسيطة ومتوفرة عندنا في البيت. بس قبل ما نبدأ، لو دي أول مرة تشوفوني أنا عليا، متنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبدأ. أول حاجة هنبدأ بيها هي تحضير حشوة الجناش. هنحتاج 150 جرام كريمة سايلة، وبديل الكريمة السايلة دي هي كوباية من الحليب مدوبين فيها معلقتين كبار من الكريم شانتيه الخام. بنقلبهم كويس وبكده بيكون عندنا كريمة سايلة وبتدينا تقريبا نفس الطعم. هنحتاج كمان 30 جرام من الزبدة وهنحطهم على الكريمة بالشكل ده، وهنحتاج كمان 15 جرام من عسل الجلوكوز تقريبا معلقة كبيرة، ولو كان مش متوفر عندنا نستعمل بدل منه العسل الأبيض هيدينا كمان تقريبا نفس النتيجة. بقلبهم مع بعض وهرفعهم على نار هادية لحد ما يسخنوا كويس ويبدأوا يعملوا فقاعات كده على الجوانب، بس ما بيوصلوش لدرجة الغليان ولا حاجة. هعمل دلوقتي الكراميل في حلة على النار، هنحط 80 جرام من السكر الأبيض ومش هنضيف عليه أي حاجة، وهنهدي عليه النار خالص لحد ما يبدأ يدوب. بقلبه بالراحة لحد ما يدوب بالكامل، ولو لقيتوه بيتماسك في بعضه بالشكل ده ما تقلقوش خالص، هو هيدوب وهيفك تماما، بس أهم حاجة ما ترفعوش عليه النار خالص. وأول ما بيدوب وبياخد اللون الحلو ده، على طول بنضيف عليه الكريمة السخنة اللي جهزناها مع بعض. وخلي بالكوا كويس في المرحلة دي لأن درجة حرارته بتكون سخنة جدا، البخار بتاعه بس ممكن يسبب حروق. نخلي بالنا كمان ان احنا نستعمل حلة الحواف بتاعتها عالية، لانه هيفور معاكوا زي ما شفتوا كده. انا دلوقتي طافية عليهم النار وقلبتهم كويس مع بعض. بعد كده هضيف عليهم 100 جرام شوكولاتة، وزي ما تحبوا تقدروا تستعملوا الشوكولاتة الدارك او بالحليب، او الشوكولاتة اللي هي بتاعة المطبخ. بتقطعوها قطع صغيرة وبتحطوها على الخليط وبتقلبوها كويس، وهي هتدوب من الحرارة بتاعة الكراميل. وزي ما قلت لكم انا بعمل الخطوه دي وانا طافيه النار تماما، والحراره اللي موجوده عندي هي حراره الكراميل. فلما الشوكولاته بتدوب بالكامل وقوام الجناش بيكون ناعم وبيلمع بالشكل ده، هفضيه في طبق وهغطيه بالبلاستيك وهسيبه لحد ما يبرد تماما قبل ما استعمله. تقدروا تدخلوه التلاجة ساعتين 3 علشان يتماسك، او حتى تعملوا الخطوه دي قبلها بيوم، هتسهل عليكم كمان جدا. وهنبدا دلوقتي في تحضير البسكوت، وهو مكوناته بسيطه جدا زي ما انتم شايفين كده. اول حاجه هنحتاج 140 جرام زبده طريه في درجه حراره الغرفه. هنحطها في بولة وهنضيف عليها نص كوباية من السكر البودرة. السكر البودرة طبعا لازم انخله قبل ما استعمله. بقلبهم كويس بالمضرب اليدوي لحد الزبدة ما تمتص السكر بالكامل. وميزة الوصفة دي انها مش بتحتاج مضرب كهرباء ولا حاجة، اهم حاجة بس ان الزبدة تكون طرية وفي درجة حرارة الغرفة علشان القوام يكون مظبوط بالشكل ده. بعد كده هحط عليه بيضة واحدة ومعلقة صغيرة من الفانيليا، واحاول يكون حجم البيضة كبير على قد ما اقدر، وكمان تكون في درجة حرارة الغرفة علشان افضل محافظة على القوام الناعم بتاع الزبدة. وكمان بقلبهم كويس لحد ما تمتزج تماما ويكون عندي خليط ناعم بالشكل ده. بعد كده هضيف عليه ربع كوباية من العسل الأسود أو الدبس، ولو كان مش متوفر عندكم تقدروا تستعملوا دبس التمر، بيدي كمان نفس النتيجة. هخلطه كويس لحد ما يمتزج مع باقي المكونات، والعسل الأسود أو الدبس مكون أساسي في الوصفة دي، ما ينفعش أبدا نستغنى عنه. وبعد الخليط ما بقى بالشكل ده، هضيف له دلوقتي المكونات الجافة. هحتاج كوبايتين وتلات ارباع من الدقيق العادي متعدد الاستعمالات، وهضيف عليه المنكهات الأساسية لوصفة البسكوت دي، وهي معلقة صغيرة من القرفة ومعلقة صغيرة من الجنزبيل ونص من القرنفل وربع معلقة صغيرة من جوز الطيب، بس دي حاجة اختيارية تقدروا تستغنوا عنها. هنحتاج كمان نص معلقة صغيرة من البيكنج صودا. وببدأ أقلب المكونات بالمعلقة لحد ما الدقيق يمتص السوائل، وبعد كده هلمهم بإيدي بالشكل ده. وأنا بقول بلمهم مش بعجنهم، لأن دي وصفة كوكيز أو بسكوت فمش بنعجنها خالص، يدوب بس بنلمها كده لحد ما الدقيق يمتص كل السوائل وتتشكل معايا عجينة طرية بالشكل ده. العجينة بتكون طرية وبتلزق شوية، بس في نفس الوقت قادرين نتحكم فيها، فلو كانت طرية أكتر من كده تقدروا تضيفوا لها معلقة كمان من الدقيق وتلموها تاني وقوامها هيظبط معاكم. بحطها على ورق استرتش وبسيبها ترتاح في التلاجة تقريبا نص ساعة قبل ما أبدأ أشكلها، وبحاول أفردها شوية وما سيبهاش زي كورة كده علشان تبقى سهلة الفرد بعد ما تخرج من التلاجة. تقدروا كمان تعملوا العجينة دي قبل بيوم مع الجناش وتشكلوها وتحشوها في اليوم التاني علشان تسهلوا على نفسكم. دي العجينة بتاعتنا بعد ما خرجت من التلاجة وقوامها بقى متماسك اكتر بالشكل ده. هقسمها دلوقتي لقسمين علشان تكون سهلة اكتر في الفرد. كمان من الحاجات اللي بتسهل الفرد اني احط العجينة بين ورقتين من الزبدة، ده بيخليها تتفرد اسرع، وكمان بشيلها بسهولة اكتر علشان انقلها على صينية الخبز. وببدأ اني اخبط عليها خبطات متفرقة كده بالنشابة علشان تبدأ تفك وتتفرد معايا، لان هي لسه متجمدة من التلاجة. ولو لقيتوا انها لسه مش بتتفرد معاكم بسهولة، فتقدروا تدوها رشة بسيطة من الدقيق، وده هيخليها تتفرد معاكم اسرع. وبعد ما فردنا العجينة بالشكل ده، سمكها بيكون متوسط يعني مش رفيعة قوي ومش سميكة قوي. هنبدأ دلوقتي نشكلها،
وبالنسبة للقطعات اللي هنستعملها فتقدروا تستعملوا أي حاجة متوفرة عندكم، سواء كان شكل دائري أو الأشكال اللي هي بتاعة الكريسماس دي اللي هو الجينجر بريد مان. في كمان القطعات البلاستيك دي أنا بحبها جدا ومتوفرة في محلات مستلزمات الحلواني، لأن بنفس القطاعة هنعمل القطعة السادة والقطعة المجوفة من النص، وهي دي اللي هنستعملها النهاردة. هنبدأ نقطعها بالشكل ده، ودي القطعة السادة وبنفس القطعة هنضغط عليها كده وهتعمل لنا القطعة المجوفة من النص. دي ادتني شكل نجمة، خلونا كمان نجرب الشكل التاني. بيديني وردة كده من النص، شكلها بيكون حلو قوي والتقطيع بتاعها بيكون مظبوط جدا. وده بيكون السمك بتاع العجينة، هي كمان مش بتنتفخ قوي في الفرن. على طول هحطها على الصينية اللي هخبزها فيها، وبكون مجهزاها وفرشة فيها ورقة زبدة. بصوا هو ده شكلها، أتمنى يكون السمك بتاعها واضح. كمان في حاجة مهمة جدا، ما ينفعش أحط في صينية واحدة شكلين مختلفين من الكوكيز، أو قطعة سادة وقطعة مجوفة، لأن التسوية بتاعتهم بتكون مش واحدة. فعلشان واحدة منهم تستوي التانية هتكون يا إما نية يا إما اتحرقت. ودي أول صينية أنا خلصتها، عملتها كلها سادة بالشكل ده. ودي الصينية التانية كمان عملتها كلها من الشكل المجوف. هدخلهم على فرن سخن درجة حرارته 180، هتاخد بالظبط من 10 دقايق ل 12 دقيقة، مش أكتر من كده. والعجينة اللي بتفيد معانا بنرجع نلمها على بعضها تاني ونفردها بنفس الطريقة. بس حاولوا دايما تخلوا الشكلين بنفس العدد، علشان ما يحصلش معاكم مشكلة لما تيجوا تجمعوهم مع بعض. وده شكل الكوكيز بعد ما خرج من الفرن، ومش قادرة اقول لكم ريحته حلوة قد ايه. بصوا واخد لون ذهبي حلو قوي من فوق ومن تحت. هو بيكون طري شوية اول ما بيخرج من الفرن، لكن بنسيبه في الصينية 5 دقايق كده وبيتماسك على طول. بعد كده بنشيله وبنحطه على شبكة التبريد لحد ما يبرد بالكامل. وده كمان الشكل التاني اللي عملناه، اخد وقت اقل تقريبا 9 دقايق. وبصوا شكله حلو ازاي، وزي ما قلت لكم هو حجمه ما بيزيدش في الفرن او بينتفخ، واخد لون دهبي حلو قوي من فوق ومن تحت. هسيبه لحد ما يبرد تماما قبل ما ابدا احشيه. خلاص كده انا خلصت خبز كميه الكوكيز كلها، وبردت تماما وبقت جاهزه علشان احشيها. كمان الجناش برد وبقى جاهز معانا علشان نقدر نستعمله، وانا ما دخلتوش التلاجة ولا حاجه، انا بس سبته في المطبخ طول الليل وبقى قوامه متماسك بالشكل ده. الجناش ده كمان تقدروا تستعملوه في وصفات تانية كتير، تقدروا تستعملوه لتزيين الكيكات او لحشو التورت. طعمه بيكون حلو جدا وكمان قوامه متماسك جدا. بحب استعمل كيس الحلواني علشان اوزعه اسهل على الكوكيز، لكن كمان تقدروا توزعوه بمعلقة صغيرة مفيش مشكلة، وهيتفرد معاكم بكل سهولة. بس الطريقة دي بتخليني اتحكم اكتر في الكمية، وكمان بتخلي الشغل نظيف ومرتب اكتر. بحط كمية من الجناش في النص بالشكل ده، وبحاول ما كترش قوي لان لسه هضغط عليه فمش عاوزة الجناش يخرج منه. يعني تقريبا بحط نص معلقة صغيرة كده. تقدروا كمان تحشوه بالنوتيلا او بالمربى، او حتى تسيبوه سادة، بيبقى حلو قوي مع الشاي والقهوة. هو طعمه حلو جدا وطريقته كمان بسيطة جدا، فتقدروا تعملوه طول السنة مش بس في الأعياد. كمان نفس عجينة الكوكيز دي تقدروا تشكلوها بأشكال الكريسماس وتزينوها بالآيسنج شوجر، بتبقى حلوة قوي كمان. بس النهاردة حبيت أعملها معاكم بطريقة مختلفة شوية عن الطريقة التقليدية. بعد كده هحط عليه القطعة التانية المجوفة من النص، وبضغط عليه. بس بخلي بالي وانا بضغط ما اضغطش قوي، علشان ما تتكسرش او تخرج الجناش بزيادة من الجوانب. بعد ما بنخلص حشو الكوكيز بيكون بالشكل ده. كمية الحشو مناسبة جدا، واصلة للأطراف كلها، لكن مش خارجة بزيادة من الجوانب. تقدروا تقدموه بالشكل ده، وتقدروا كمان تضيفوا له رشة من السكر البودرة، بتديله شكل حلو قوي وبتحسسنا بأجواء الكريسماس. وده بيكون شكلها بعد ما خلصنا. الكمية اللي عملناها النهاردة بتعمل تقريبا 70 قطعة قبل الحشو، اللي هما تقريبا بيكونوا 35 قطعة بعد ما نحشيهم. ودي كمية كبيرة، يعني احنا استعملنا كوبايتين ونص بس دقيق. تقدروا تحتفظوا بيه في علبة محكمة، بيقعد فريش وكويس معاكم لمدة من أسبوعين ل3. ولو احتفظتوا بيه قبل مرحلة الحشو فممكن يقعد معاكم لمدة أكتر من شهر. أهم حاجة بس تشيلوه في علبة محكمة. وتقدروا كمان تحطوه في علب صغيرة كده وتدوه هدية لأصحابكم وقرايبكم، بيبقى شكله حلو قوي وهيتبسطوا بيه جدا، وخصوصا إن دي حاجة عاملينها بإيديكم. كمان لو كان عندكم مشروع أو بتعملوا التوزيعات بتاعة المناسبات، فطريقة التغليف دي بتبقى حلوة قوي. وكمان بحب أحط عليها واحدة كده من الكريسماس كاندي، دي بتبقى هدية لطيفة جدا والولاد الصغيرين بيحبوا الحاجات دي قوي. وتكملة للأناقة بقى لازم نربطها بشريط أحمر بالشكل ده. قد إيه هي وصفة سهلة وبسيطة ومش مكلفة، وفي نفس الوقت ادتنا حاجة بالجمال والشياكة دي. الكوكيز ده كمان قوامه بيكون طري شوية من جوه، مش مقرمش، وده بسبب العسل الأسود اللي استعملناه في الوصفة. بس كمان بيديله طعم ولون حلو قوي. هي دي كانت وصفتنا للنهاردة، أتمنى إنها تكون عجبتكم وتجربوها. وكل سنة وانتم طيبين. أشوفكم على خير في فيديو جاي إن شاء الله. باي باي.